وده شكل المحشي اهوت لما خرجته من الفرن. شايفين لسه بقى ايه بيغلي. طبعا هستنى ما يهدى شوية وافضيه واقدمه. تعالوا بقى مع بعض اما اقول لكم انا عملت المحشي الجميل ده ازاي. السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم جماعة عاملين ايه متابعيني الكرام؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. جبت هنا بصلتين وفرمتهم في المفرمة دي، وولعت على حلة فيها زيت على البوتاجاز، وفضيت بقى البصلتين الحلوين اللي فرمتهم بالمفرمة دي. حلوة قوي وبتوفر بقى عليكي بقى وقت ودموع البصل، وبتريحك في تقطيع الخضرة وخرط الملوخية. يعني بصراحة بتعمل كل حاجة المفرمة ديت حلوة يعني. هفضل بقى كده اقلب في البصلة بتاعتي لحد ما تحمر وتستوي معايا. انا بحب بصلة المحشي تبقى كتير. هجيب بقى هنا المفرمة تاني وهحط بصل عشان اتبل اللحمة اللي هحطها للمحشي، واحط فلفل رومي كده، فلفلاية وطماطماية، وهضربهم كويس قوي. طبعا الفيديو ده قبل غلو البصل عشان محدش يقول لي انت حاطه بصل كتير والبصل غالي. لا، الفيديو ده انا مصوره بقاله فتره كبيره معايا على التليفون يعني. بعد ما فرمت البصل والطماطم هنزل بعصير ليمونيه بالشكل ده كده، وهتبل بقى اللحمه بالخليط دوت، واحط التوابل. هحط ملح وفلفل اسود، ويعني كل التوابل اللي بتحبي تحطيها حطيها يعني. حطيت ملح وفلفل، هقلبهم كده مع بعض بالشكل ده. بعد ما اتأكدت ان الملح والفلفل اتخلطوا كويس، هجيب بقى اللحمة انا شطفاها كده بس تحت الحنفية، وهحطها ديت لحمة بفتيك، وهنزل بقى كده بالبصلة عليهم واقلبها واسيبهم ايه شوية مع بعض ان اللحمة تتطعم بالبصل والتوابل. هقلبها بايديا بقى كده من فوق لتحت علشان اتأكد ان اللحمة كلها اتغلفت بالبصل، وادخلها بقى التلاجة تقعد مثلا ساعة. ممكن تعملي الموضوع ده قبلها بيوم تتبلي اللحمة وتدخليها التلاجة، هيبقى طعمها حلو قوي يعني. ابص كده على البصلة برضو، ما انا لازم يعني حبة هنا وحبة هنا علشان ايه الاكل ما يتحرقش، فلازم ابص هنا شوية واشتغل في حاجة تانية شوية يعني كده. طبعا لسه البصلة برضو ايه محمرتش معايا. انا بحبها تبقى لونها ذهبي. ما بحبش البصلة بتاعت المحشي تبقى بيضة، هي لسه كده شوية. البصلة احمرت اهو. نزلت بقى بالصلصة. شايفين بقى الصلصة دي انا مسبكاها في البيت، شايفة تقيلة وحلوة ازاي. بعد كده هديلها تقلبتين وههدي النار علشان ما تبهدلش البوتاجاز، لا تتسبك براحتها كده. وهروح حاطه بقى كده شوية سكر حلوين، واديلها تقليبه واسيبها. جبت بقى هنا ورق العنب ده، انا كنت عاملاه في البيت برضو وعملته في فيديو معاكم قبل كده. هاخد بقى منه كده ايه الكمية اللي انا هعمل بيها، وهروح غسلاهم. شايفين شكله ما شاء الله كأنك شارياه معلب من بره. هغسله بقى حلو. بعد كده هبدأ اجهز بقى حاجتي. اللحمة بقى هنا خدت وقتها في التتبيلة. هبدأ ان انا اجيب الطواجن بتاعتي بقى كده، واجهز ايه الحاجة اللي هشتغل فيها. جبت هنا صينية حطيت فيها زيت، وهنزل بقى باللحمة بتاعتي. اديلها صدمة صدمة كده بس ايه على الوشين. طبعا تتأكدي ان الزيت بتاعك اتقدح عشان ايه ما تشربش كمان زيت، وهتاخد وقت على بال ما تستوي يعني ما تاخد لون معاكي او تستوي نص سوا معاكي. مش قادرة اقول لكم بقى ريحتها حلوة قوي. بعد ما اتبلت بقى طبعا بتخلي النار عالية علشان تدي صدمة للحمة. احنا كده ايه خدت على الوش دوت صدمة. نقلب على الوش التاني بالشكل ده، وبعدين هناخد بقى الطواجن نرص فيها اللحمة.
جبت هنا بقى الرز غسلته والخضرة وقطعتها، والتوابل بتاعتي بقى ملح وكمون وفلفل اسود ومكعب ماجي. بعدين هقلب بقى كده من فوق لتحت. انا ما بحطش توابل للصلصة، انا بحط بس شوية سكر وهي بتستوي، والتوابل بحب احطها في الخلطة كده وانا بقلبها. خلاص كده قلبتها حلوة قوي. هروح جايبة بقى الصلصة بتاعتي، هنزل بقى بالصلصة كده. شايفين بقى اتسبكت وتقلت بقت حلوة ازاي. وهروح بقى مقلبة الرز بقى كده في قلب الصلصة. في ناس بتحب تحط الرز يستوي شوية في الصلصة على البوتاجاز، لا انا بحب اعمله كده، يعني كل واحد وله طريقته. هبص برضو على اللحمة كده اشوف اللي استوى. طبعا انا رصيت بقى كده شوية بصل وحطيت عليهم ملح وفلفل اسود. اللي استوى من اللحمة هحطه على البصلة كده، هفرشه في الطاجن. طبعا لو ما عندكيش طاجن وعندك صينية يعني اللحمة مش هتقول لا، او المحشي مش هيقول لا، هيشتغل برضو في صواني مفيش مشكلة. طبعا المحشي في الفرن بيبقى ليه طعم تاني غير لما بتعمليه يعني بتسويه على البوتاجاز. بيبقى ليه طعم حلو قوي يعني. ويا سلام بقى لو هو معمول في فخار بيبقى طعمه جامد يعني. رصيت بقى اللحمة بالشكل ده اهو. طبعا هي ما استوتش قوي، خدت كده اللون معانا. هبدأ ان انا احشي بقى المحشي بتاعنا. هحط بس شوية من البصل كده، هيدي برضو طعم وريحة حلوة قوي. طبعا البصلة نية هتستوي مع من سقي المحشي، يعني ان هي كده مش ان هي دي اللحمة استوت والبصلة لا لا، اللحمة يعتبر ما استوتش قوي، ان احنا اديناها صدمة بس، فهتستوي معانا من سقي المحشي. جبت هنا ورق عنب، فردت الخشنة من جوه، البنات اللي لسه بتتعلم، والناعمة من بره. طبعا الرز ما بتكتريش، بتحطي حبة صغيرين عشان تعرفي تلفي وتقفلي. ادي لفها اهو، كلها بتبقى حجم واحد، وتبدأي ترصي وما تزنقيش في بعض. هفرد ورقة تاني، انا بس هوريكم كام واحدة كده، وبعد كده انا هكمل مع نفسي علشان طبعا الفيديو ما يبقاش طويل. بالشكل ده كده الف شوية واخد يمين وشمال والف، وانا بلف اضيق، يعني ما تخليش الورقة فيها كده هوا او مبحبحة، لا تضيقي علشان الصباع يمسك نفسه معاكي. هعمل واحدة تاني برضو اهو بالشكل ده كده. تحطي بسيط، تحطي رز بسيط، وتروحي لفة وجايبة اليمين والشمال على بعض كده بالشكل ده، وتروحي لفاهم وتضيقي، وانتي بتلفي ضيق بالشكل ده كده. الصباع بقى شكله حلو ازاي اهو اهو، حلو قوي. ويعني مش صعبة، لفه مش صعب. هرص بقى كده الصوابع ورق العنب في الطاجن بالشكل ده. وهجيب بقى الكوسة. طبعا الكوسة بنحط لها من على الحرف كده شوية ملح صغيرين، ونبدأ نحشيها بالشكل ده. وبتسيبي قد عقلة صباع في الكوسة وفي البتنجان. انا هوريكي بس كده كام واحدة، وبعدين هكمل انا الباقي. انا رصيت بقى برضو لحمة كده في الطاجن وبصل، وهدي اهو البتنجان برضو بالشكل ده. وطبعا انا هكمل باقي الكمية زي ما قلت لكم علشان الفيديو ما يبقاش طويل. طبعا انا هوقف البتنجان والكوسة في الطاجن بس اما يعني احشي شوية، وبعدين اكمل انا يعني ماشي. انا خلصت كده ورق العنب اهو. هعصر عليه بقى ليمون من فوق، بيدي مزازة حلوة قوي. انا ما بحبش احط القشر عشان بيدي مرارة، فانتي عصوري ليمونة ليمونتين بالشكل ده، وتروحي ساقياه بقى الشوربة بتاعته.
طبعا هتسألين انا حطيت الطاجن في صينية ليه؟ علشان اتحكم في شيله من الفرن وهو مستوي، ولما اجي برضو اشوفه استوى ولا لا اسحب بالصينية عشان ايه يعني ما تلسعش. طبعا انا بحط زيت هنا وهنا قبل ما بسقي بالشرب. خلاص كده انا حطيت الزيت ورصيت بقى الحاجة بتاعتي. هبدأ بقى اسقي الشوربة. شوربة ورق العنب او الكرنب بتبقى نفس السوي اخر صباع، مش بنغطيه. وادي غطيت كده الطاجن بالغطا بتاعه، وهسقي برضو البتنجان شوربة بالشكل ده، وادخلهم بقى الفرن مع نفسه. ده كده شكل الطواجن بقى بعد ما استوت اهو، شايفين بسم الله ما شاء الله، والريحة بقى ايه مش قادرة اقول لكم. هروح بقى قلبة الطاجن في صينية اهو. ده كده شكله بعد ما قلبناه، حلو قوي وريحته تحفة وجميل بقى في التقديم ان انتي جايلك ضيوف او عزومة كبيرة، حاجة بصراحة تشرف. طبعا بقى اما بيهدى شوية بتفرغيه بقى كده، تطلعي بقى اللحمة وتقدميه بقى كام صباع من هنا ومن هنا وعليهم بقى كده اللحمة او قطعتين. وادي كده البتنجان برضو لسه بيغلي من السخونية بقى ايه، طالع الطاجن مولع. هفضيه برضو في اطباق وهقدمه بقى. وهنا الكوسة والفلفل والبتنجان اللي كنت عاملاهم في الصينية استووا. ده الشكل النهائي بقى للمحشي. وده زبادي، احنا بنحب الزبادي مع ورق العنب. بتمنى تكون طريقة العمايل طواجن المحشي في الفرن عجبتك وتجربيها. لو اول مرة بتشوفيني ما تنسيش تشتركي وتفعلي الجرس عشان تتابعيني اول باول. والسلام عليكم ورحمة الله.